السلام عليكم زبائننا الكرام داخل خارج الولاية. هذا الفيديو الثاني، سامحونا تقطع الفيديو الاول، انا زدنا درنا لكم فيديو. لكان راهي تبان la photo مليح قولوا لنا باش نكملوا ال live خاوتي. لكان تبان مليح قولوا لي باش نكمل ال live. اللي يطلع معايا يقول لي est-ce que تبان مليح نكملوا ال live. Partage خاوتي، partage، تعاونونا بال partage maximum. اللي ت partager راني ندير لها bon prix. اميره راهي تبان la photo مليح؟ اميره راهي تبان نكملوا live. محلات حسين بوشوارب في عين مليله تبان مليح؟ اي OK، محلات حسين بوشوارب في عين مليله. هاي هاي نكملوا قدام بازار علي بابا، والمحل الثاني في بازار اليمامة على برا ماشي داخل. نكملوا live. رانا درنا فيديو قبل هذا، اللي يشوف الفيديو هذا يعاود يرجع للصفحه يشوف les modèles اللي قبل هذا، les modèles اللي قبل هذا انا درناه في الفيديو قبل هذا، راه في الصفحة. اللي موش مداير abonné في la page ما ينساش يدير abonné باش يطلعوا جديد ديما، وما تنساوش تشتركوا معنا في القناة تاعنا على اليوتيوب محلات حسين بوشوارب عين مليله، والانستغرام ثاني حسين بوشوارب toujours. هذه خاوتي فيها من 38 ل 44، من 38 ل 44. هذيك جبت فرت حبه فيها deux couleurs، هذيك فيها noir وفيها الباج. انت فارس اخويا ما جبتليش. توا جبتهم بوكلهم فما اخويا، وجبناهم بوكلهم ليش؟ ياك ما جبت لي، وين هما؟ Les modèles فاقا. ايه يا الخير هذا كله. هذا ما جبتليش la couleur تاع ال vert. ايه كمل جبتهم لك. شوفوا خاوتي، درنا فيديو قبل هذا، اللي يطلع معانا كي تكملوا الفيديو هذا عاودوا شوفوا في الصفحة تلقاو الفيديو اللي قبلو، راهو فيه les modèles هذا منعتناهم، فيه العبايات، فيه هذا كامل les modèles، فيه العبايات. قبل هذا راهو كاين فيديو، واللي تحب تشوف حاجة كيف ملبوسه تعاود ترجع la page تشوفها. بارطاجيو ما كاش مشكل، cadeau مش خسارة فيكم، بارطاجيونا ال maximum ندير لكم bon prix. هات اتلي خليه هو يجبد هذا نكون رواحني تاعي، ارواح احكم لي هكذا. هات التليفون. هذه خاوتي فيها من 38 ل 46، فيها 4 couleurs من 38 ل 46، فيها ال vert، فيها ال vert، فيها الباج، فيها الباج، وفيها الروج، من 38 ل 46، من 38 ل 46، وفيها ال noir. القماش تاعها في ال coton خفيف. عندي ما جبتش les couleurs هذه، كيما فيها كاين noir وكاين الباج 38 44، من 38 44. هذه راهي في الفولار. عندنا هذه ثاني ما جبتليش، هذه فيها 4 couleurs. ايه فاسك خلطني هكا على بالك هكا نبقى نتعطل راح الحال. هذه فيها من 40 حتى ل 48، من 40 حتى ل 48، فيها 4 couleurs. عندي هذه فيها 4 couleurs حتى هي، من 40 ل 46، 48، من 40 ل 48 في ال coton. Les modèles تاع عيد خاوتي حاجة في القمه، من 40 حتى ل 48. فيها الباج، هذيك كاينه هذيك، وين هذه شفتها ديور. هذه صاي جبت لي هاي. فيها الباج، فيها ال noir. فيها الباج، فيها ال noir، وفيها ال jaune، فيها الموف، وفيها ال jaune، فيها ال jaune، وفيها ال rouge. Les couleurs les modèles كامل فيهم 4 couleurs. كاين الموف، كاين ال jaune، كاين ال noir، كاين الروج، 4 couleurs. قلت لك بيدي جبت لك couleur تاع ما فارس اخويا، ما فهمتش انا كيفاه كان. هذه فيها 3 couleurs، فيها ال jaune، فيها ال vert، وفيها الروج. فيها ال jaune وفيها ال vert، فيها الروج. تلبس من 40 ل 48، من 40 حتى ل 48. تجي روب وفوقها ال pull تاعها. هذه فيها حتى هي هذه فيها 4 couleurs حتى هي. فيها تلبس من 40 ل 48. فيها الروج، فيها ال jaune، فيها ال noir، فيها ال beige. Les couleurs تاعها كامل هايلين. بارطاجيونا خاوتي، عاونا بال partage. اللي تبارطاجينا نديرو لها prix spécial. محلات حسين بوشوار في عين مليله، هذا المحل قدام بازار علي بابا، وكاين المحل الثاني في بازار اليمامة على برا. توصيل كاين 58 ولاية، 58 ولاية مع شركة ياليدين، خلال 24 ساعة 48 ساعة maximum. هذا les modèles كامل فيهم 4 couleurs، كل موديل نعطيكم فيه 4 couleurs. فيه الموف، فيه ال noir، فيه ال jaune، فيه الروج، فيه الباج، فيه 5 couleurs. Les tailles لبس من 40 ل 48. هذم كامل راهم في ال coton. واللي بغات تشوف كيفاه ملبوسين انا راكم حطوهم في la page كيفاه ملبوسين. هذا deux pièces robe، هذا في القماش روب وفوقها ال gilet فوقها ال gilet تاعها. فيها deux couleurs، فيها jaune، فيها noir. تلبس من 40 ل 48، من 40 ل 48، من 40 حتى ل 48. عندنا ثاني هذا موديل هايل بزاف، فيه ال jaune وفيه الروج وفيه الباج. يلبس من 40 ل 48. وتقدري تلبسيه كي تلبسيه تقدري تشبحيه على la taille كيما تحبي، من 40 حتى ل 48. التوصيل كاين 58 ولاية. Les prix بعثوا لي في الفايبر واتساب، راني ما ريبونديش في la page خاوتي. هذا من 40 ل 48، من 40 ل 48. عطيني هذاك صاي، عطيني بيجامه. في خدمة كبيرة عاودنا درناها. هذا الموديل فيه 4 couleurs، يلبس من 40 حتى ل 48، من 40 ل 48. موديل هايل، موديل ما شاء الله. فيه الموف وفيه الروج، فيه الموف، فيه الروج. ما يلبس من 40 ل 48. فيه الموف، فيه الروج، فيه ال noir، فيه ال jaune. Mauve، rouge، noir، jaune. هذا يلبس من 38 حتى ل 40 حتى 46، من 38 حتى ل 46. هذا ثاني من 38 ل 46. كملوا معنا خاوتي ال live، راهو مازال موديل بزاف خلاص. كاين موديل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا من 38 ل 46، فيه noir وفيه ال gris، من 38 ل 46. هذا ثاني من 38 ل 46. توصيل راهو كاين محلات حسين بوشوار بعين مليله. Partage خاوتي، اللي تبارطاجينا نديرو لها prix spécial. اللي تبارطاجينا بزاف، ماشي خطره وحده. 38 46، من 38 46. Les modèles كامل ما شاء الله، حاجة جديده، حاجة تاع عيد. من 38 ل 46. هذم les pyjamas اللي كنت نعطيكم راهم في ال coton. عندنا les modèles تاع بحر ولا تاع عيد ولا تاع دار كيما تحبي، حاجة classe، قماش ما شاء الله. Les tailles 38 40 42 44، 38 40 42 44. هذا الموديل عطيني les couleurs تاع هذا السي، جبت حبه وحده او اليوم دارها بيا راهو هبلني. هذه فيها trois couleurs، هذه trois couleurs فيها. اجبد مع فارس اخويا، دير لهم الكرسي، دير لهم الكرسي يا فارس. رانا من 10 تاع الصباح حنا واقفين، من 10 راهي 12، من 10 حنا واقفين. نقعد هكاك شوف. اجبدهم زوج. زيد الحبة وهذا الثاني زيدها. من 38، من 38 حتى 44. قدام قدام طالعين 250. من 38 حتى 44. الموديل تاع بلاج، تاع دار، تاع عيد، كيما تحبوا، وين بغيتو تلبسوهم تلبسوهم. هذاك شوفوا ال motif هذا فيه trois couleurs، هذا ال motif فيه trois couleurs. من 38 44. وهذا ال motif تاع الجاكوار فيه couleur زوج، فيه اجبد لي les couleurs تاعو، فيه trois couleurs. هذا تاع الجاكوار فيه trois couleurs. من 38 44. انت وتكسرها ماشي ضغط عليا. كاين noir بال blanc، وكاين ال vert و noir بال blanc. وكاين noir. من 38 ل 44. الموديل هايلين. الجملة هذيك صاي. عندنا هذه فيها deux couleurs، فيها ال gris وفيها الباج. عطيني ال beige. Deux couleurs، les modèles classe بزاف. وعندنا وغدوه ان شاء الله نديرو لكم live في الحانوت ال deuxième، فيه سلعه جديدة وفيه موديلات خلاف وفيه les survêts. هذيك فيها deux couleurs. محلات حسين بوشوار في عين مليله قدام بازار علي بابا، والمحل الثاني في بازار اليمامة على برا. حلو تيربو. طيب زايدة فارسه مش مليح ال climatiseur تاعنا وفاهم دايرة. واش حيرجحوا لي؟ ما يرضاش يرجع. عندنا الموديلات هذم من 40 حتى 48، من 40 حتى 48، من 40 حتى 48. ما ترجعهمش، خليك غدوه ندير لهم لاكان ونرجعهم. هي ما تقدرش ترجعهم هكا. من 40 حتى 48 خاوتي. عاد التليفون ما تميلش هادو. هيا ولدي. احكم عليه التليفون. عندنا الموديل هذا من 40 ل 48، deux pièces تحته ال bustier تاعو من 40 حتى ل 48، تلبس بلاج، تلبس في الدار كيما بغيتو. عندنا هذيك couleur وهذيك couleur من 40 حتى ل 48. عندنا الجلابه حاجة جديدة تاع الترك، حاجة classe، قماش تاعها في ال biseau، biseau الخفيف، تلبس من 44 ل 54، من 44 ل 54، فيها 6 couleurs، 6 couleurs، وتربط بالحزام، تجيب الحزام في ال biseau خفيف، وكاين في الكراب، كاين في الكراب وكاين في ال biseau خفيف. هذه couleur في ال vert، les couleurs كامل classe، وهذه في ال bleu. من 44 حتى ل 54، وهذه في الموطارد في ال biseau خفيف، وتربط بالحزام من 44 54، حاجة classe. وكاينه في ال rose. كاينه هذه في الكراب، هذه في الكراب في الجاكوار، تربط بالحزام، فيها noir وفيها الباج. فيها noir وفيها الباج. عندنا هذه سيليما، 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 deux pièces، حاجة classe، gilet وتحتها الروب تاعها في الجاكوار، حاجة هايلة، تلبس من 40 حتى ل 50، من 40 حتى ل 50، وتربط هنايا وتجي على la taille. شوف شوفوا كتولي تربط وتجبدي على la taille كيما تحبي، هايلة، من 40 حتى ل 50. وعندنا هذه تجيب ال volant، يجي هذا transparent، وعندنا تحته ال bustier تاعو طويل. ها هاي ملبوسه في la page، رجعوا la page هايلة، هذه classe حتى هي سيليما، تلبسيها سواري، تلبسيها عباية، تلبسيها غوب، كيما بغيتي تلبسيها تلبسيها. تجيب les volants هايلة، تجي deux pièces، هاي ملبوسه في la page. عندنا هذه في Louis Vuitton من 44 حتى ل 50، حتى ل 52، من 44 حتى ل 52، من 44 حتى ل 52. عطيني هذاك اللي وراه. لا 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 لا، أرواح كمال آيات كمال، أرواح الوعي. عندنا هذه تلبس gilet وتحتها les liquettes تاعها، liquette قصيرة، تلبس مع سروال، فيها deux couleurs، يبان couleur فيها trois couleurs، فيها noir في ال marron، في ال beige، noir بال beige و noir بال blanc. شوفوا خاوتي هذه liquette راهي قصيرة، تلبس مع السروال وزيد فوقها ال gilet. هذه ثاني هايلة القماش. هاي ال beige بال blanc ثاني هايلة. les tailles تاعهم يلبسوا من 42، من 40 حتى ل 48، من 40 48، من 40 حتى ل 48 الباج. وكاين ال blanc بال noir، ال blanc بال noir. هذاك صاي. وعندنا الموديل هذا يلبس من هذا standard، هذا standard يلبس 44 40 48 standard هذا. عندنا هذا زدنا عاودنا دخلنا منه على حساب الطلب تاع الزباين تاعنا. فيه deux couleurs، يلبس من 40 حتى ل 46 46 48، من 40 46 48. فيه noir، فيه noir وفيه ال jaune. بارطاجيونا خاوتي، اللي تبارطاجينا ديروا لها prix spécial. محلات حسين بوشوارب عين مليله، jaune. محلات حسين بوشوارب عين مليله. هذا المحل الاول قدام بازار علي بابا، والمحل الثاني في بازار اليمامة. ماشي نفس السلعة، المحل الاخر فيه سلعه خلاف وهذا سلعه خلاف، ماشي كيف كيف. وجديد كاين في الحوانت في زوج. يلبس من 40 حتى ل 48، من 40 ل 48. تجي روب هذه sans manches، وهذه وفوقها الفولار، فوقها cape foulard. وعندنا هذه تلبس خرجه ولا تلبس الدار، تلبس من 40، من 42 حتى 50. تلبس خرجه ولا تلبس الدار من 42 حتى 50. وعندنا هذه حتى هي كيف كيف، تلبس خرجه ولا تلبس الدار من 42 ل 48، من 42 ل 48. هاي صاي. عندنا صواري ثاني هايلة، دوك نحط لكم الفيديو تاعها كيفاه ملبوسه هايلة. تلبس من 40 حتى ل 48، من 40 ل 48. تجيب la ceinture تاعها تجي مفتوحة هنايا، بزاف classe في اللبسه، هايلة هايلة هايلة. فيها ال bleu noir وفيها ال bleu، فيها ال bleu بزاف هايلة. عاودوا ارجعوا دوك نحط لكم الفيديو تاعها كيفاه ملبوسه. ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة تاعنا على اليوتيوب محلات حسين بوشوارب عين مليله، وما تنساوش ديروا abonner في la page باش يطلع لكم ديما جديد، باش تكونوا من الاولين اللي تشوفوا جديد. parce que كون ما يلحقكم ما تشوفوش جديد من الاولين، كي تلحقوا تلقاو les tailles خلصوا، تلقاو les modèles خلصوا. وهذه راهي السلعة تاع العيد، هذه هي السلعة الاولى والاخرى. وعندنا ثاني الموديل هذا خش جديد، اللبسه تاعو ثاني هايلة، دوك نحط لكم كيفاه ملبوس الفيديو تاعو. هاي ثاني هايلة. وعندنا des modèles خش ارواح عندي خاوتي. كاين عندنا شوف هذا الفيديو، راهو كاين فيديو قبلو في la page حطينا les modèles خلاف باش تزيدو ما تنساوش تزيدو تشوفوهم. عندنا الموديل هذا فيه من 36 حتى ل 40، من 36 حتى ل 40. فيه ال blanc، فيه ال jaune، وفيه ال noir، من 36 حتى ل 40. عندنا sabot في الجاكوار، عندنا في ال plat، وعندنا في ال compensé، من 36 41، من 36 41. فيه ال doré وفيه ال noir وفيه l'argenté، فيه البرونز. Bronze ب l'argenté. عندنا هذا ثاني حاجة جديدة classe هايلة في léopard. عندي ثاني هذه حاجة جديدة classe، شوفوا كم دايرة ما شاء الله، من 36 ل 40، من 36 ل 40. هذا من les modèles، هذا من les modèles دخلوا من 36 ل 41، من 36 ل 41، من 36 حتى ل 41. محلات حسين بوشواب في عين مليله قدام بازار علي بابا. التوصيل كاين 58 ولاية، من 36 ل 41. قدام عندي كيف كيف كاين هكذا يجي بال doré و l'argenté، من 36 ل 41، فيه حتى ل 41. عندنا هذا ثاني جديد من 36 ل 40. هذا ثاني جديد من 36 ل 40. كاين بزاف في موديل، غدوه ان شاء الله نزيدو نديرو لكم. كاين les modèles في الصوارين عندنا، ما كلشي راه محطوط في la page، كلشي راه محطوط خاوتي. غدوه ان شاء الله نزيدو، كاينين les modèles بزاف في الصواري. او كاين فيديو قبل هذا انا حاطين فيه les soirées. عندنا les pochettes ثاني خشو جدد، كاين les couleurs les motifs les بزاف في موديل. عندنا 100 موديل، عندنا في الحانوت تاع ال deuxième كاين 100 موديل في les pochettes. كاين بزاف في موديل. صبابط سواري كاين، les soirées كاين. عندنا سواري هذه دير 4 ملايين و200، حاجة classe. عندنا سواري في léopard les modèles. عندنا هذه هاي كيف ملبوسه. بارطاجيونا خاوتي، عاونونا بال partage maximum. نتمنى نكونوا خفاف عليكم. مرحبا بكم، وكي تجيو ان شاء الله نديرو لكم prix شباب ان شاء الله. واللي تعجبها حاجة تبعث لي في الفايبر الواتساب، التوصيل راهو كاين. مرحبا بكم. راني عييت من 10 تاع الصباح، راهي 12. طلعونا في رواحكم، طلعونا في ال partage.